السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معايا أنا اليوم في الليد. أوريد طريقة كيف أركب الليد. شوف هنا في 4 خطوط، 4 خط، وهذا حديد يجي معه الليد. هذا محاول حقه، يقدر ركب المحاول حطه على 50 متر. شوف انت كيف يغصه كل متر في، شوف كل متر كده يقصه من وسط نص. تمام، يقصه من هنا. ركب ليد ما بيشتغل كل متر وهو يقصه كده. تمام، احنا شوف لازم قصه كويس هنا عشان هذا سنة ما يبقى يطلع برا. بعدين شوف كله سنة سوا سوا. ركب هذا 4 خط. شوي شوي هذا ركب. خلاص شوف كده مظبوط. حتى هذا يطلع برا بس هو يخش جوا سنة. بعدين هذا محاول ركب الكهرباء وجرب فيه. شوف احنا نركب محاول بالكهرباء. شوف هذا 4 خط. تمام، يركب هنا ما يكون التماس سوا سوا خط تاني عشان ما يشتغل. شوف انا اركب كده ما في والله. تمام، انا اركب عكس يقلب. تمام، شوف كهرباء. هذا محاول خربانة، انا بدل محاول تاني. شوف هذا محاول اول حرك نفر ما يعرف هو ركب عكس. انا دحين اركب هذا سلك كهرباء. تمام، وشوف جرب. بسم الله. شوف هو يشتغل دحين. اذا ما يشتغل كده تمام، شوف كده ما يولع. اقلب سلك ركب مظبوط. شوف هو يشتغل تمام. هنشوف هو ليد كامل يشتغل. شفتوا هذا ريموت غير لون كله. شوف هذا زيادة إيداع خفيف. تمام، هذا طريقة اقدر اصلح الليد. طيب شوف اول كان ما يولع ازرق، الحين ولع كله عشان هناك سنة ما يركب مظبوط. لازم ركب كله سنة مظبوط عشان يشتغل معك كله الوان. شوف كله الوان كن يشتغل. تمام، شوف الحين كله لون يشتغل اول كان. وهنا لازم نقفل الكهرباء ده كله. شوف طرف تاني لازم يكون ركب شطرتون عشان هنا تسوي شورت. شوف هذا لون كله لون فيه.